السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ الصحة لاباس؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي في قناتي ام جي couture. مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غندير لكم كيمونو اللي ولات في الغزة ديال ولا هذا اللون ولا بزاف. نوريكم الطريقة ديال الكيمونو. بسم الله. غناخدو غيكون فيه هذا الكيمونو الكتاف طايحين. كنطويو الثوب على ربعة. déjà اول حاجة البنات كنديرو الظهر، دائما الظهر كنعلمو هاد الكريب. الا ما تراسيتيه كتقطعي، ما كيبقاش بان لك من الامام من الخلف، كيبان بحال بحال. كنطويو الثوب على ربعة. كنطويو الثوب على ربعة هكا الطول ديالو. عندها دابا هنا متر ونص على متر ونص، وكنطويو على ربعة. نقدتو نرجع لكم. درنا الطول، زدنا 4 سنتي اللي غنديرو فيها col fessier. زدنا 4 سنتيم اللي فيها col fessier، جينا فيها col fessier. ها هي. غنخدمو وغنديرو كتاف طايحين. من هاد الربعة كنهبط 4 سنتيم، 4 سنتيم هكا. هنا كناخدو normalement كنديرو حنا غير 8 سنتيم، انا غندير 9 سنتيم ولا حتى 10، غندير غير 9 ياك. علاش؟ باش غندير col fessier خصنا يكون واسع باش غيدور، حيت هو لاصق. كنلاقي هاد 9 سنتيم كنلاقيها مع ديك الربعة اللي هبط، كندير كتاف طايحين. ها كنجيو للخلف، الخلف هاد 4 سنتيم ها هي تنطلع بها، كذلك هي 4 سنتيم ها هي. شنو كندير؟ كندخل هنا، كنزيد ندخل واحد 2 سنتيم من هنا، نتمنى كيكون يبان لكم. كندخل واحد 2 سنتيم ها هما، وهنا كندخل بسنتيم ها هي باش يمشي داير بحال هكا باش نقوه. ها هذا هو col fessier اللي غيجينا لاصق. ها هو درتو، دخلت بجوج وهنا خرج، وهنا كندخل بواحد للداخل ديال 4 سنتيم. هنا درنا 9 ولا 10 سنتيم ياك. هنايا دخلت بواحد جوج، وهنا على هاد الربعة دخلت للداخل بواحد سنتيم وكنقوى هكا. هذا هو ال col fessier ديال اللبسه اللي لاصق. كندير ليها، نهبط ليها واحد 25 او 26 نيسا. ها هي كنشوف شحال عندها في صدرها، ندير لها عندها 27 او 28، ندير لها 28. كندخل من هنايا باش تجي واسعة، كندخل واحد 4 سنتيم ونهبط 4 سنتيم وكنقور. هنا كنشوفو كنخدمو يا نمشيو نيشان ولا كنخدمو ب les hanches. كنعبرو 21 ونهبط 13 الحزام هذا. نشوف les hanches ديال شحال عندها، 20. نشوف les hanches ديالها شحال عندها، ربع عندها 30، هي هاد 30 كنزيد 1 سنتيم، هي اللي كنخدم بها، هي اللي كنمشي بها حتى لتحت. نزيدو 1 سنتيم. كنلاقي كنا غنديرو افتتاحات. كنا غنديرو الفتيحات في الجناب. هاد 30 هي اللي كنمشيو بها، لان الفتيحات هي اللي كتعطينا الاتساع. ما كناش عند الفتيحات، كناخذوا هاد العبار كامل اللي كاين هنا هو اللي كنخرجوا به. مثلا عندي فيه 35 هو اللي كندير، صافي. في التحت بقى هذا تلاقي مع سميتو هي اللي كنمشيو بها، لان الفتيحات هي اللي كتعطينا الاتساع. ما كناش عند الفتيحات، كناخذوا هاد العبار كامل اللي كاين هنا هو اللي كنخرجوا به. مثلا عندي فيه 35 هو اللي كندير، صافي. في التحت بقى هذا تلاقي مع سميتو. كنقطع حنا قطعنا القدام والظهر، يعني باقي ما وريتكم كيفاش غنديروا الظهر القدام امام col officier لاصق متصل مع البياسه. غنكمل التقطاع، الساعة نوريكم كيفاش غنديروا. اللي باغا دير الفتحة كنديروا مثلا درنا 30، غنمشيو 30 كامل، هذه غنديروها بلا فتحه. اذا كنديروا 30 كنديروها العدد كامل فيه 35 سنتيم غنديرها كاملة وكنقطع. كنطلع هنايا c'est 25 سنتيم، دائما كنقولها لكم هاد 25 سنتيم باش كنقطعوه كامل عاد كنمشي. نقادو التقطاع وانا كنمشيو حتى البلاصة فين درنا اتساع ديال الكمام، القياس ديال الكمام درنا واحد 25 او 26 او 27 كل واحد. هي normalement كنديرو 28، ولكن هاد البنت ضعيفة 20. نحاولوا نقطعو مثني باش يجينا ساهل الثوب ما يعذبناش. واللي المبتدئه تحاول ما امكن دير الفنايت، ما تخدمش بلا فنايت، صافي. وكنفتحوا هذا حيدنا الخلف البنات، كنهبطوا من باش نديروا ال col متصل، كنهبطوا واحد 18 سنتيم هنا، ها هي باش غنديروا col V. باش يجينا داير. ملي كنديروا العبايات كنديروا اكثر، كنهبطوا هنا 40، كنهبطوا 30. حنا هادي غنديروا عاد كيمونو وكيمونو، وهذا هاد la lisière كتحيد، كنمشيو هكا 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 باش غنخدموا هاد ال col officier. هنا déjà دخلنا واحد زوج ياك، هنا كندخلوا 4 سنتيم ياك، باش نقوروا هذا يبقى لنا هاد col officier لا يتلاقى مع الظهر. شنو كنديروا؟ النص ديال هذا، النص ديالو بحال هكا ياك، طالعين بربعه، راه déjà قطعنا ربعه، قطعناهم بجوج، كنمشيو دايرين بحال هكا. هاد الكماله ديال ال col officier اللي درنا في الخلف. هاد الفصاله كيديروها الناس، كيديروها في ال patron. انا دابا كندير نيشان في الثوب البنات، انا كنمشي وكنمشي على هاد la lisière اللي قلت لكم غتقطع، غتحيد دائما البنات. هاد la lisière كتحيد، انا غنضربها تنحيدها بالسوري. هاد la lisière اللي خليناها البنات، هاد la lisière كتهزنا في السفيفه. ملي كنخدموا السفيفه ولو كنحدو كنديوها لل dégraissage، وكتشوفي قبل ما تحديها كتشوفي السفيفه طالقه مطلوقه مزيانه، ولكن هذه فيها ال viscose، ملي كتقطع عليها الحديدة كتنفخ، والسفيفه كتشوفي لك من فوق كتقولي انا ما خيطتش مزيان. هذا هي علاش كتجينا خايبة. صافي البنات، حنا نديرو دابا الكمام، غنشوفوا شحال عندنا، راه عرفنا شحال عندنا غنديرو الكمام البنات. صافي، حيدنا البياسه. الكمام قلنا كنقولوا دائما كان عندنا 20، عندها 22، 21 في الكتاف. شنو نوري لكم؟ عندها 22 في الكتاف. غنشوفوا غنعبروا شحال عندها في الكتاف البنات. غنقولوا عندها 21 او 22، ها هي. كنشوفوا شحال زدنا 15 سنتيم. هكا كنديروا البنات باش نعرفوا شحال خصنا نزيدوا لكم. هذيك 15 سنتيم كنقصوها من 64، 15 سنتيم كنقصوها من 64 كتنيو الثوب على 4. كنديرو 64 كنقسمو لنا 15 سنتيم كتعطينا 49. اذا كنديرها 49 دائما. شحال ما عندنا درنا زدنا في الكتاف كنقصوهم لكم. كان عندي 64 كندير هذيك 64 كنقصو منها 15. اما شحال ما زدتي 13 كتنقصي 13، زدتي 14 شحال ما زدتي كتنقصي. صافي البنات. اذا كنطوي الثوب على 4 باش غندير لكم. وهذا خصو دائما يكون العدد مطوي مقاد، يعني عندنا هبطنا درنا 29 بقات 28 28 تمشي نيشان، ماشي باش ما يجيناش لكم م décalé. الا جانا لكم م décalé مثلا عندي هنا 31 درت هنا 29 كيجي لكم م décalé، ملي كتقطعيه كيجي مايل وكتجي تخيطيه. اذا خصو يكون مقاد من ال départ مقاد. اذا غندير 49 وكنزيد 1 سنتيم ديال الخياطة، سنتيم من الفوق او من نديرو 50. كنشوفوا شحال عندنا في شحال درت في سميتو. درت 27 غندير 27، درت 26 غندير 26، وكندخل واحد 4 سنتيم. كاين اللي كيدخل على واحد، كاين اللي كيدخل جوج. شوفي انتي شنو باغا، هما فحال فحال. وكنشوفوا شحال بغات سميتو، هي بغاتو واسع من اليد. غنديرو هنا 25 على حسب اللي عندك، 25 26. شوفي الاتساع اذا ولا واسع نديرها حتى 26 وندير لها السياج. ديري السياج ليها عاد نقصي الا بغات نقصي. هاد سميتها كدير من قبل ما تقطعي، انت مبتدئة قبل ما تقطعي بنتي تحاولي ما امكن كتشدي الهبطه ديال اليد. عبريها البنات حيت كاينه كتغلط شنو خاصني ولا خاصني ندير. ها هي هذيك شوفوا البنات. دابا غنقطع، ما تزربوش البنات في التقطاع، حاولوا قيسوا عاد نقطع باش ما تضيعش الثوب. هنا انا مشيت نيشان، وكاين اللي كيبغي في النص بغيتي داخله شوية. هذه الموديل اللي وراتني هو واسع من ال départ من الفوق. لا بغيتي مثلا كنقطعوا هذا، انا نوريكم داخل من هنا كنجيو للوسط ديالها، النص la moitié ديال هذا، وكندخلو بواحد سنتيم وكنمشي دايرة بحال هكا بحال هكا ونمشي هكا كنقطع. الا بغينا نديروها، انا ما نديرهاش غنقطع هاد البلاصة لان انا الموديل اللي شتو واسع. اذا عندي لها السياج وبغاتني السياج وبغاتني نقيس لها وبغاتني ندخل لها غندخل لها. المهم حنا كملنا البنات الكيمونو، هي ان شاء الله تتخيط. وصلت نخيطها حداكم، ما وصلتش راه عارفين العواشر. تشوفها ان شاء الله طالعه. يلا، تبارك الله عليكم البنات، ونتمنى تكونوا فهمتوا هادشي مبسط مبسط. وال col اللي قلت لكم، ال col متصل كيجي رائع، كيجي زوين بزاف. الموديل اللي وراتني هي col متصل، col officier متصل. يلا، السلام عليكم، الله يعاونكم.